فالإصرار على شيوع ثقافة النيل واللعن والتبري هو لهذه الحكمة، لهذه الغاية، أن تتشكل هذه الضمانة. لهذا كان علماؤنا الأبرار يبدون إصرارا عجيبا على شيوع ثقافة النيل واللعن، حتى لا تزول هذه الضمانة التي تعصم الناس من الوقوع في فخاخ المنافقين والمنحرفين. راجعوا أنتم مثلا كتاب تكملة أمل الآمل أو تكملة أمل الآمل لآية الله السيد حسن الصدر رضوان الله عليه. هناك ترجمة لأحد أكابر علمائنا وهو المجتهد المرجع الكبير السيد حسين الموسوي الكركي رضوان الله تعالى عليه، ونقل عنه هذا الموقف العظيم الذي يدل على مدى قوته في الدين ودفاعه عن مبدأ الرفض العظيم حتى وإن كلفه ذلك حياته. كان السيد حسين الموسوي الكركي قد خاض صراعا مع شاه إيران في زمانه، كان يدعى إسماعيل الثاني. هذا الشاه حاول أيضا كنادر شاه أن يقتلع ركن البراءة من العقيدة الشيعية وأن يزاوج بينها وبين عقيدة أهل الخلاف. هكذا أراد، فأمر السيد الكركي بأن يمنع ما كان متعارفا في ذلك الزمان، وهو المشي أمام مواكب الأشراف، المشي أمامها والهتاف بلعن أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة ومعاوية ويزيد. قال له أوقف ذلك. لا نريد هذا اللعن، لا نريد هذه المظاهر في مواكب الأشراف. فبماذا أجابه هذا السيد العالم الجليل؟ نقرأ في تكملة أمل الآمل. قال له: إني لست بسامع لك أمرا، أرفض أمرك، خلي تكون شاه ملك سلطان السلاطين، ثم ماذا؟ لا أسمع شيء يخالف ديني، مبادئي، يخالف رسالتي. إني لست بسامع لك أمرا، وإن رمت قتلي، إن أردت قتلي فافعل، حتى يقول الناس قتل يزيد الثاني حسين الثاني. هو اسمه حسين الموسوي الكركي، وذاك وين كان اسمه إسماعيل، لكن بفعله هذا سيسمى عند الناس يزيد لأنه يقتل العلماء. قال: وإن رمت قتلي فافعل، حتى يقول الناس قتل يزيد الثاني حسين الثاني، فيلعنونك كما يلعنون يزيد الأول. لقد كان زمانا عظيما ترى فيه كبار علماء وفقهاء الشيعة يتصدرون مواكب اللعن والبراءة والنيل من أعداء محمد وآل محمد عليهم السلام. كم نحن نفتقد هذا الزمان وأهله. اليوم لا ترى في إيران ولا في العراق ولا في البحرين ولا في لبنان ولا في غيرهن من بلدان الشيعة، لا ترى فيهن مواكب تخرج في الشوارع للجهر بالبراءة واللعن للظالمين
الذين قتلوا رسول الله وأهل بيته الطاهرين عليهم السلام، وحرفوا دين الإسلام وأسسوا أساس الظلم والجور والنفاق. قد تجد في بعض أزقة أصفهان مواكب هنا وهناك، لكن مع الأسف لا يتصدرها كبار العلماء. قد يكون فيها بعض العلماء من طلبة العلم من الطبقات الأقل، لكن أن ترى رجلا مثل السيد الكركي الذي كان كبير المجتهدين في عصره يتقدم هذه المواكب ويعلنها بشجاعة، ويقول كل ما من شأنه تسقيط أئمة الكفر والضلالة والنفاق، لا تجد ذلك اليوم. اليوم إن فعل الواحد منا أو أقام مجلسا للبراءة بين 4 جدران، ترى القيامة تقوم عليه. يقال عنه أنه عميل، يريد أن يفرق المسلمين، يريد الفتنة، شاذ عن سيرة العلماء، خارج عن تعاليم أهل البيت عليهم السلام، مع كم من هائل من السباب والشتائم والجرح والتسقيط والافتراء والبهتان. كل هذا ينال هذا المسكين الذي يقيم مجلسا للبراءة بين 4 جدران. الله، كم نحن غرباء في هذا العالم، كم نحن غرباء، لكننا مع ذلك نستبشر خيرا إن شاء الله ونرى بوادر الخير. ها هي المجتمعات الشيعية تتغير وتزداد وعيا وترجع إلى أصولها الشيعية الرافضية الحقيقية. إننا بحمد الله نشهد تكون عالم جديد يتحرر فيه الإنسان الشيعي، وأحسب أنكم جميعا سترون بأم أعينكم كيف تتغير المعادلات، وكيف يكون هذا الصوت هو الصوت الأعلى. هذا الصوت النقي هو الذي سيكون الصوت الأعلى، الذي لا يتحدث بلكنة أهل الخلاف، وإنما يتحدث بلهجة النبي الأعظم والأئمة الأطهار وأصحابهم الأبرار والعلماء الأخيار صلوات الله عليهم أجمعين. إنه لعالم شيعي جديد يتشكل الآن رغم الحروب المسعورة المشنة على مؤسسيه وباعثيه. إنا نسأل الله تعالى أن ينصر كل من ينصر محمدا وآل محمد الطاهرين عليهم السلام، بشرط أن يكون غير محاب لأعدائهم، ولا ساكت عن جرائمهم، ولا مثبط لعزائم أبناء التشيع عن مواصلة طريق البراءة والتبري باليد واللسان. غيروا أيها الناس من طريقة تفكيركم، ارجعوا إلى أصولكم الرافضية، لا تجعلوا بعض المنحرفين أو بعض غير ذوي الفطنة يقودونكم إلى الجهل والسفاهة والتخلف والتراجع عن مواصلة هذه المسيرة العظيمة. أنتم جزء من مسيرة عظيمة بدأها أئمتنا الأطهار صلوات الله عليهم لمقاومة الانحراف الذي دب في هذه الأمة منذ يوم السقيفة. عليكم مواصلة هذه المسيرة. نحن في حرب مع أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة ومن أشبه من الذين أسسوا طريق الانحراف، ولن تضع حربنا أوزارها
إلى أن يسقط هؤلاء عن الاحترام وتتبرأ الأمة منهم وتعود إلى قيادتها الشرعية المتمثلة بالأئمة من آل محمد صلوات الله عليهم أجمعين. امضوا في هذا الدرب، واصلوا هذه المسيرة. هذه هي أولويتنا في التبليغ والعمل الإسلامي، إنها أمانة عظيمة في أعناقنا، أن لا نسكت عن الباطل ورموزه، وأن لا تضيع دماء نبينا وأئمتنا وسيدتنا الزهراء هدرا. لا تضيع هذه الدماء الزاكية هدرا. حين يبقى أبو بكر وعمر، عائشة، عثمان، معاوية، يزيد يبقون محترمين، فمعنى ذلك أن هذه الدماء تذهب هدرا. كنت أريد أن أواصل الحديث معكم في هذه السلسلة وأعرض مزيدا من الرؤى والأفكار لتحقيق السيادة الشيعية وإنهاض الإنسان الشيعي وتحريره من القيود المفروضة عليه التي لا أصل لها في الشرع. كنت أريد ذلك وأن أواصل معكم الحديث، لكن إني أرى الآن أن الأمر قد طال في بحث التخلص من القيد الأول فقط من تلك القيود، هذا القيد النفسي الذي يمنعنا من الانطلاق في التعبير عن عقيدتنا وثقافتنا ومنهجنا البرائي الأصيل. طال البحث في ذلك بما أثر واقعا على كثير من التزاماتنا الأخرى. لذا اسمحوا لي أن أرجئ البحث في القيود الأخرى وأؤخر طرح النقاط التالية إلى جزء آخر إن شاء الله تعالى، أو جولة أخرى من هذه السلسلة بعون الله تعالى. ألتمس المعذرة من إخواني المؤمنين، ولعلي أطرح ما لدي في محاضرات مستقبلة إن كتب الله، يعني محاضرات مستقبلية على شكل مستقل إن كتب الله تعالى لنا الحياة والتوفيق. أسأل الله تعالى لكل من هو مخلص للإسلام والتشيع ويحمل في قلبه هم إنهاض الأمة ورفعة شأنها وتحقيق عزتها وسيادتها، أسأل الله تعالى أن يجلله برحمته ويعمه ببركاته وينصره نصرا عزيزا. وفقكم الله يا حملة رسالة التشيع العظيم، نصركم الله يا أتباع محمد وآله الطاهرين صلوات الله عليهم أجمعين، حماكم الله من أعدائكم ورفع شأنكم وأنالكم مرادكم وشرفكم بخدمة إمام زمانكم والتعجيل بظهوره وقيامه وتأسيس دولته الموعودة.